ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رجعنا لكم تاني ولسه مكملين في الاندوكراين سيستم، والمره دي هتكلم على الهايبوثالاموس والبيتيوتري جلاند. هقول ايه اهميه الهرمونز بتاعتهم وايه الثيرابيوتيك يوزز اللي ممكن تستخدم فيها الهرمونز دي. يلا بينا. البيتيوتري جلاند فيها جزئين anterior و posterior، كل جزء منهم بيطلع هرمونز مختلفه. الانتيريور بيتيوتري بتطلع 6 هرمونز، اما البوستيريور بتطلع 2 هرمونز. تعالوا الاول نبتدي بالهرمونز بتاعه الانتيريور بيتيوتري جلاند. اول هرمون من الانتيريور بيتيوتري هو الثايرويد ستيموليتنج هرمون او التي اس اتش. الاول الهايبوثالاموس بتطلع ثايروتروبين ريليزنج هرمون. التي ار اتش هو اللي بيروح على الانتيريور بيتيوتري يعمل لها ستيميوليشن انها تطلع التي اس اتش. التي اس اتش ده وظيفته ان هو يروح على الثايرويد جلاند يعمل لها ستيميوليشن انها تطلع الهرمونز بتاعتها اللي هما التي 3 والتي 4، ولما الليفلز بتاعهم بيزيد في البلد بيروحوا يعملوا نيجاتيف فيدباك انهبيشن للتي اس اتش والتي ار اتش عشان يوقفوا الفيرذر ريليز بتاعه الهرمونز دي. التي اس اتش ليفل في الجسم بيكون مهم للدايجنوزيس بتاع الهايبوثايروديزم والهايبرثايروديزم، وكمان للديفرنشيشن بين البرايمري والسكندري ديس اوردرز. والديفرنشيشن بين البرايمري والسكندري ديس اوردرز يعني هل المشكله من الثايرويد نفسها ولا من البيتيوتري جلاند. تاني هرمون من الانتيريور بيتيوتري جلاند هو الادرينو كورتيكوتروبيك هرمون او الاي سي تي اتش. الاول الهايبوثالاموس بتطلع كورتيكوتروبين ريليزنج هرمون، ده اللي بيعمل ستيميوليشن للانتيريور بيتيوتري انها تطلع الادرينو كورتيكوتروبيك هرمون، او بيبقى ليه اسم تاني اللي هو كورتيكوتروبين. ده من اسمه كده ادرينو كورتيكو، بيروح على الادرينال كورتكس يعمل لها ستيميوليشن انها تطلع الكورتيكوسترويدز بتاعتها، دول اللي اتكلمت عنهم المره اللي فاتت. ولما الليفل بتاع الكورتيزول بيزيد في البلاد بيروح يعمل نيجاتيف فيدباك انهبيشن برضو للهايبوثالاموس وللبيتيوتري جلاند. السينثيتيك كورتيكوتروبين اسمه كوسنتروبين، وبيستخدم في الدايجنوزيس بتاع الادرينال انسفشنسي. ثالث هرمون من الانتيريور بيتيوتري جلاند هو الجروث هرمون. الهايبوثالاموس بتطلع جروث هرمون ريليزنج هرمون، ده اللي بيعمل ستيميوليشن للبيتيوتري انها تطلع جروث هرمون، وبتطلع كمان الجروث هرمون انهبيتوري هرمون اللي هو اسمه سوماتوستاتين، ده اللي بيعمل انهبيشن للريليز بتاع الجروث هرمون. طب ايه الفانكشن بتاعه الجروث هرمون؟ من اسمه كده هو بيستيميوليت الجروث، بيستيميوليت البون جروث والسيل ديفرنشيشن، ده الدايركت اكشن بتاعه. كمان ليه اندايركت اكشن ان هو بيروح على الليفر يعمل له ستيميوليشن ان هو يطلع الانسولين لايك جروث فاكتورز 1 و 2، ودول ليهم اكشنز برضو زي الجروث هرمون، بيستيميوليت البون جروث والسيل ديفرنشيشن. السينثيتيك جروث هرمون اسمه سوماتروبين. طب السوماتروبين ده ممكن يستخدم في ايه؟ هو زي الجروث هرمون فيستخدم لو في جروث هرمون ديفيشنسي كريبليسمنت ثيرابي. من السايد افكتس بتاعته بين واديما ات انجكشن سايد، والكونترا انديكيشن مع البيدياتريك بيشنتس with closed epiphyses، وكمان مع الدايابيتيك بيشنتس with diabetic retinopathy. يبقى سوماتروبين ده انالوج للجروث هرمون في حالات الجروث هرمون ديفيشنسي. طب لو المشكله اوفر برودكشن من الجروث هرمون يبقى احنا هنا محتاجين انالوج للسوماتوستاتين اللي بيعمل انهبيشن للجروث هرمون ريليز. السوماتوستاتين انالوجز هم الاوكتيريوتايد واللانريوتايد، دول بيستخدموا مينلي في التريتمنت في كيسز بتاعه الاكروميجالي، ومن السايد افكتس بتاعتهم نوزيا ودايريا وابدومينال بين فلاتولنس، وممكن كمان يعملوا براديكارديا. رابع هرمون الانتيريور بيتيوتري جلاند بتطلعه هو الفوليكل ستيميوليتنج هرمون، والخامس هو اليوتينايزنج هرمون. الاثنين دول اسمهم جونادوتروبينز. الهايبوثالاموس بتطلع جونادوتروبين ريليزنج هرمون، بيروحوا للبيتيوتري جلاند يعملوا لها ستيميوليشن انها تطلع الجونادوتروبينز دول. ايه فانكشنز بتاعه الجونادوتروبينز دول في الفيميل والميل؟ الاف اس اتش في الفيميل بيعمل ماتوريشن للاوفيريان فوليكل وبيزود الريليز بتاع الاستروجين، اما ال اتش فبيعمل الاوفيوليشن وبيزود الريليز بتاع البروجستيرون. الاف اس اتش في الميل بيستيموليت السبرماتوجينيسيس، اما ال اتش فبيستيموليت التستس انها تطلع التستوستيرون. طب ايه الثيرابيوتيك يوزز اللي ممكن تستخدم فيها الهرمونز دي؟ نبتدي الاول بالجونادوتروبين ريليزنج هرمون اللي بيطلع من الهايبوثالاموس.
الجونادوتروبين ريليزنج هرمون بيستخدم في ايه؟ ليه طريقتين للاستخدام على حسب الادمنستريشن بتاعه هيكون ازاي. لو اتاخد بالستايل ادمنستريشن زي النورمال اللي موجود في الجسم، يعني بتاخد بالسز، فهيشتغل زي طبيعي في الجسم، هيعمل ستيميوليشن للجونادوتروبينز انها تطلع، وهيزود في الاخر الريليز بتاعه الاستروجين، بروجسترون والتستوستيرون. اما لو اتاخد بكونتينيوس ادمنستريشن ده هيعمل ديسنسيتايزيشن للريسبتورز بتاعته اللي موجوده على البيتيوتري جلاند، وهيعمل الريسبتورز دي داون ريجوليشن، فكانه ما بقاش موجود، الريسبتورز ما بقتش تحس بالستيميوليشن بتاعه الهرمونز دي، فالنت ريزلت ان السكس هرمونز في النهايه الاستروجين والتستوستيرون هيقلوا. طب انا امتى هحتاج اقلل الريليز بتاع السكس هرمونز دول؟ في الكيسز بتاعه الكانسرز اللي محتاجين نقلل فيها السكس هرمونز زي البروستات كانسر والاندومتريوزيس والبريست كانسر. مين بقى الجونادوتروبين ريليزنج هرمون انالوج؟ هو دراج واحد اسمه لوبرولايت. طب هل في جونادوتروبين ريليزنج هرمون ريسبتور انتاجونست على طول؟ هما في 2 دراجز، ساترو ريلاكس وجاني ريلاكس، دول بيستخدموا برضو للتريتمنت بتاع البروستات كانسر والبريست كانسر. طب ايه بقى الثيرابيوتيك يوزز بتاعه الجونادوتروبين نفسهم اللي هم الاف اس اتش والال اتش؟ دول مينلي بيستخدموا للتريتمنت بتاع الانفيرتيليتي في الفيميل، بيعملوا ستيميوليشن للاوفيوليشن. قبل ما هقول بقى بيستخدموا ازاي، لازم اعرف النورمال سايكل بتاعه الفيميل في الاوفيوليشن بتحصل ازاي، عشان التريتمنت دايما هيمامك النورمال كونديشن. الفيرست داي من السايكل بيتحسب بالفيرست داي بتاع اللاست مانسس، وبعدين بيبدا الاف اس اتش هرمون يطلع ويزيد في البلاد. الاف اس اتش بيعمل ماتيوريشن للاوفيريان فوليكل، بيفضل يعمل لها ماتيوريشن لحد تقريبا داي 12 او 13. وانس ان الاوفيريان فوليكل دي بقت ريدي ان يحصل لها اوفيوليشن، ال اتش بيزيد في البلاد جدا، هو اللي بيعمل اوفيوليشن، بيطلع الاوفا من الفوليكل بتاعتها عشان تكون ريدي للفيرتلايزيشن، وبقيه الفوليكل بتتحول لكوربس ليوتم. الكوربس ليوتم بقى هو بيطلع بروجسترون، البروجسترون ده وظيفته ان هو يخلي اليوتراين كونتراكشن قليله عشان لو حصل بريجنسي يفضل محافظ عليه. اما لو ما حصلش فيرتلايزيشن وبريجنسي فالكوربس ليوتم ده بيحصل له شرينكج والبروجسترون هرمون بيقل، فده اللي بيعمل الانست بتاع المانسس. يبقى كده لو عايزين نعمل تريتمنت للانفيرتيليتي واندكشن للاوفيوليشن، يبقى احنا محتاجين ندي الفوليكل ستيميوليتنج هرمون من 5 ل 12 دايز، وبعدين بندي سنجل دوز من ال اتش هرمون عشان يعمل اوفيوليشن ويطلع الاوفا تكون ريدي للفيرتلايزيشن. طب ايه البريباريشنز اللي موجود فيها الاف اس اتش؟ هو المينوتروبين، الهيومن مينوبوزال جونادوتروبين او الاتش ام جي، واليوروفوليتروبين، والفوليتروبين الفا وبيتا، دول سينثيتيك اف اس اتش بالريكومبيننت دي ان اي تكنولوجي. اما الهرمون اللي زي ال اتش هو الهيومن كوريونيك جونادوتروبين او الاتش سي جي، ده بيحصل له سكريشن من البلاسنتا وبيكون موجود في اليورين بتاع البريجننت وومن. اما الكوريو جونادوتروبين ده سينثيتيك ال اتش بيحصل له سينثيسيس بالريكومبيننت دي ان اي تكنولوجي. ومن الكومن افكت بتاعه الدراجز دي ان ممكن يحصل مالتيبل بيرث. اخر هرمون من الانتيريور بيتيوتري جلاند هو البرولاكتين. الهايبوثالاموس بتطلع برولاكتين ريليزنج فاكتورز، دي اللي بتعمل ستيميوليشن للبرولاكتين ان هو يزيد في البلاد. اما الدوبامين بيعمل له انهبيشن. البرولاكتين وظيفته انه بيعمل ستيميوليشن للميلك برودكشن وبيستيميوليت ومينتين اللاكتيشن، وكمان بيقلل السكشوال درايف وبيقلل الريبرودكتيفيتي. فممكن في الكيسز بتاعه الهايبر برولاكتينيميا تبقى سبب من اسباب الانفيرتيليتي. فالتريتمنت هنا بتاع الهايبر برولاكتينيميا هنشوف ايه الطبيعي اللي بيعمل انهبيشن للريليز بتاع البرولاكتين وهندي زيه. هنا هو الدوبامين، فالتريتمنت بتاع الهايبر برولاكتينيميا انه هيبقى دوبامين اجونست اللي هم بروموكرابتين وكابرجولين. من السايد افكتس بتاعت الدراجز دي ممكن يعمل هيدك ونوزيا، وليس كومن ممكن يحصل سايكوزز عشان هو دوبامين اجونست. كده احنا خلصنا الهرمونز بتاعت الانتيريور بيتيوتري جلاند. تعالوا ندخل على البوستيريور بيتيوتري جلاند. هم 2 هرمونز بس، الاوكسيتوسين والفازوبريسين. الاوكسيتوسين ده بيعمل ستيميوليشن لليوتراين كونتراكشن
to induce الليبر، وكمان بيستيموليت الميلك ايجكشن عشان بيعمل contraction للمايو epithelial cells اللي موجودة around المامري alveoli. الفازوبريسين ليه 2 actions according لنوع الريسبتور اللي هيشتغل عليه. فأول حاجة هو ال V2 ريسبتور اللي موجودة على الكدني هيعمل ري ابزوربشن للووتر، وده الاكشن الاساسي بتاعه اللي هو انتي دايوريتك هرمون. فالانتي دايوريتك هرمون ده بيستخدم للتريتمنت للدايابيتس انسيبيدس اللي هي بتبقى كاركترايزد بالبولي يوريا نتيجة لو ليفل من الانتي دايوريتك هرمون. اما الاكشن التاني فبيبقى على V1 ريسبتور، ده بيعمل كونتراكشن للفاسكولار سموث ماسل، فممكن يعمل كنترول للبليدنج بتاع الاسوفيجيال فاريسز. اما السينثيتيك انالوج بتاع الفازوبريسين اسمه ديسموبريسين، ده ليه لو افكت على الفي 1 ريسبتور، هو بيشتغل على الفي 2 اكتر وبيبقى بريفيرد للتريتمنت بتاع الدايابيتس انسيبيدس والنكتورنال انيوريسيس، عشان كمان ليه لونج اكتنج اكتر من الفازوبريسين. احنا كده الحمد لله خلصنا الهرمونز بتاعه الهايبوثالاموس والبيتيوتري. لو عجبك الفيديو دوس لايك وشير وسبسكرايب على اليوتيوب، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد من سامري اوف فارماكولوجي. السلام عليكم.